عليكم يا شباب، معاكم اياد في قناه صيد الاسطوري. حلقه جديده على القناه. الفكره مختلفه النهارده زي ما انتم شفتوا في صوره الفيديو. هوريكم السيت اب بتاعي المتواضع اللي انا بعاني فيه وانا بصور لكم فيديوهات بصراحه. ملحوظه يا شباب قبل ما ابدا في الفيديو. انا يا شباب كان عندي ظروف وبنزل فيديوهات متاخر، لكن ان شاء الله في وقت هننزل فيديوهات ان شاء الله يوميا باذن الله. ووصلنا 40 مشترك. خلينا ندخل في الكلام. شباب بوريكم السيت اب بتاعي المتواضع اللي انا بعاني فيه وانا بنزل لكم فيديوهات بالذات في المونتاج. بس مش مشكله، انا بعاني عشان تسمعوا احلى مونتاج اقدر اصوره وبحاول اطور من نفسي. خلينا وقت اوريكم الجهاز وتشوفوا مع بعض. يلا بس لازم نقوم ونعمل كده يا شباب. هوريكم دلوقتي الجهاز بتاعي اللي انا قاعد اعلي فيه. هوريكم دلوقتي بس انتوا لازم تجهزوا يا شباب عشان هنوريهولكوا دلوقتي. يلا 3 2 1. هذا السيت اب بتاعي المتواضع زي ما انتوا حضراتكم شايفين. هذا هو السيت اب، هوريهولكوا دلوقتي واحد واحد عشان تشوفوه والمعاناة اللي انا اعاني بيها. ان شاء الله تكون الكاميرا جايه عليها وتكون مظبوطه عشان انا مش عارف بصراحه، بس انا بحاول اقدم لكم محتوى حلو. يلا بينا نخليكم اوريكم الجهاز. ها هو يا شباب الجهاز. هوريكم كل حاجه واحده واحده. هذا هو يا شباب الكورس اللي انا بقعد عليه عشان اصور لكم. هوريكم كل واحد. هنا يا شباب الكيبورد، هنا الماوس، هنا البلاي ستيشن او جويستيك، هنا الكيسه، هنا السماعه، هنا المشترك، وهنا الشاشه. اول حاجه يا شباب هوريكم كل نوع. هوريكم يا شباب جهاز مواصفات وكل حاجه يا شباب فيه. خلينا يا شباب دلوقتي اوريكم. اول حاجه يا شباب هنبدا بالماوس. الماوس يا شباب ماركه اتش بي. مش تقريبا كان ثمنه 200 جنيه يا شباب. انا كنت جايبه 200 جنيه، وانا بدا عاديه معفنه ماشي. وهنا الجويستيك يا شباب دراع الصيني ماركه تقريبا استنى شويه، انتوا شايفين معايا ماركه زيرو. كنت جايبه بحوالي 250 جنيه برضو. ده يا شباب الراوتر. ده يا شباب الشاشه هوريكم. وهنا الكيبورد، هوريكم الكيبورد دلوقتي. بس انا خايف بس من الدراعات يحصل لها حاجه. خلينا اوريكم بقى هوريكم بقى الكيبورد. بص يا شباب هو ده الكيبورد زي الخرا. كنت جايبه وقتها من 150 جنيه 200 جنيه، بس هو دلوقتي اتاكل وانا بحوش له فلوس عشان اشتري كيبورد. شفت المعاناه. الماركه دي برضو كيبورد عادي. الكيسه نوعها اتش بي. السماعه المشترك. بص يا شباب هوريكم هنا الشاشه نوعها عديل. هوريكم يا شباب الامكانيات بتاعه الجهاز. لازم بس ان احنا نعمل كده المواصفات بتاعه الجهاز. اول حاجه اول حاجه يا شباب المعالج بتاعه انتل كور اي 5 3000 و 3470. الرامات بتاعتي 8 جيجا. الكارت الشاشه بتاعي اللي فشخ الدنيا في العاب بلعب عليها يا شباب بتقعد تلجلج. الكارت الشاشه بتاعي جي تي اكس 650 بيعلق فيه ولا يجيب لي. بيتعب لي شبه هيجيب لي فيها الفقر بصراحه. والشاشه يا شباب شاشه ماركتها دي مقاسها يا شباب 1650 في 1650 في 1050. ملحوظه يا شباب واحنا هنكمل برضه في الفيديو. يا شباب انا بصور الستاند اللي هي الستاند. انا ما عنديش ستاند يا شباب عشان اسند لكم بالكاميرا. المايك والصوره تتوقعون بايه؟ بالتليفون. يعني شفتوا؟ لا انا بحاول اصور لكم باعلى امكانيات اقدر اوصل لها بصراحه، وبتعب عشان اصور لكم. التليفون بتاعي انا ده مش تليفوني حتى، ده تليفون اختي يا شباب. وشجعوا يا شباب تحت في التعليقات، دي بصراحه مسانداني بتوقف عليا في القناه، وكل شويه لما مش عايز انزل فيديوهات هي بتشجعني عشان انزل واستمر معاكم لغايه نطور من انفسنا ونحسن من الجهاز. المايك والصوره من التليفون والستاند. تتوقعون هو ايه بصراحه؟ هوريكم يا شباب الستاند. استنوا بس كده لازم نعمل كده. هوريكم يا شباب الستاند. ها يا شباب الستاند. بص يا شباب، بص انا بحطها كده ماشي. بص بحطها كده اهو.
بعدها اظبط الميكروفون، وبعدها ايه، اشغل الشاشه، اصور. حلو. بص يا شباب، انا ليا ملحوظه مهمه. اللي عايز يبدا في اليوتيوب، ابدا يا شباب، ابدا يا صاحبي بقى اقل امكانيات بالامكانيات اللي عندك. مش النصيحه دي معظم اليوتيوبرز اديها لكم، بس انا بقعد اديها لكم لان اصلا متواضع وانتوا شفتوا الامكانيات بتاعتي. بصراحه، بصراحه الامكان فاللي عنده اللي عايز يدخل في اليوتيوب وشايف الدنيا جميله وكده، ما تستناش تجيب حاجه حلوه عشان تبدا. ادي اللي معاك، وان شاء الله تتوفى في اليوتيوب وتوفقونا احنا كمان وتخلونا نتقدم. مش عارف بقى هو الفيديو هو قصير ولا طويل، بس انا ظبطه في المونتاج. بس لما واحد بقى يجي يقول ايه بقى، ما انت يا ابني امكانيات جهازك كذا كذا كذا، وليه لما بتيجي تلعب ماينكرافت بيكون معلق؟ بصراحه انا ما اعرفش. انا كنت والله لسه هجيب حجه، بس انا ما اعرفش. دخلت على الاعدادات، قلتها، عملت كل حاجه عملتها، بس برضه التهنيجه هتمنع معانا. هنفضل نعمل كده، هنفضل شغالين لغايه ربنا يوفقنا ونجيب كارت شاشه اعلى منه. عشان بصراحه كارت الشاشه بتاعنا فشخ الدنيا في ماينكرافت بصراحه، يا لهوي. وروبلوكس مفيش زيها. روبلوكس تشغل لي على الجرافيك كواليتي بتاعها اقل حاجه واحد. الجرافيك بتاعها تتخيل يعني روبلوكس. ف بص يا شباب، انا ببدا بصراحه امكانيات الجهاز قليله، وانا بحاول اتقدم واحاول اشتغل لكم الامكانيات اللي اقدر عليها، واظبط الموضوع معاكم. اخر حاجه يا شباب عايز اوريها لكم. بصوا يا شباب، الترابيزه اللي انا قاعد عليها دي يا شباب، اوريكم فيها من تحت، اوريها لكم من تحت عامله ازاي. اوريكم الجهاز من ورا، الاسلاك بتاعته عامله ازاي. خلينا اوريها لكم دلوقتي عشان الزحمه والدنيا خربان. بص يا شباب، دلوقتي هوريكم الجهاز البي سي. يا نهار ابيض، خلينا بس نشيل الزيت ده عشان ايه، اوريكم بقى الجهاز كده واحده واحده. استنى بس كده، لازم نقوم، لازم نقوم من الكرسي يا حبيبي. شوفوا يا شباب، يا لهوي. شوفوا يا شباب، يا لهوي على الزحمه. شفتوا الاسلاك؟ يا نهار ابيض. شفتوا المشترك شايف فيشه 2 3 4، وساعات يا شباب ده بيشيل 6 كمان. بص يا لهوي، الشاشة والدنيا خربانة يا لهوي. بص يا شباب، هنا الشركة بتاعت الصينية، عارف ان انتوا شايفين بالشقلوب، والدنيا هنا خربانة. خلينا بس ننط من الكرسي. الحمد لله يا شباب. هوريكم دلوقتي يا شباب انا مش عارف اتكلم والله، بتوتر فشخ. هوريكم يا شباب تحت الترابيزة، ما فيهاش اي حاجة، بس هوريها لكم برضه عشان انا عايز اوريكم كل حاجة. يلا بس خلينا تحت الترابيزة، شوف عاملة ازاي. يا نهار ازرق، يا لهوي. تحت دي شوف، دي الكورة، شوفوا الترابيزة تحت فيها شباك عنكبوت. يا نهار ازرق، الوساخة والدنيا جميلة قوي. والعربية دي يا شباب دي من عشق، يا شباب. ده معايا من 10 سنين يا شباب، ولا كنت لسه صغير حرفيا. فين الكاميرا يا جدعان؟ اهي يا جدعان اهي، يا لهوي. ملحوظة يا شباب، اخر ملحوظة هديها لكم. شكرا يا شباب على وصولكم ل 30 مشترك. عايزين نوصل ل 40، ونحاول نكبر صوت رياض الاسطوري. ان شاء الله هطور من القناه، ان شاء الله اغير صوت القناه واخليها صوره جميله ان شاء الله. ان شاء الله هطور من المونتاج واخليه احسن، واعمل زوم للكاميرا واظبط. بس انا لسه بتعلم ومش عندي وقت كتير، عشان انا عندي ظروف وانا في التعليم يا شباب، عندي امتحانات وكده، فانا ببقى مش فاضي. بصراحه ان شاء الله هظبط لكم المونتاج في الفيديو، واحاول اخليكم باعلى امكانيات اقدر عليها. شكرا بس تحت في الكومنتات، وادعوا بالنجاح وبس، وادعوا لاخواتنا في فلسطين. و طولت الفيديو على كده. نشوفكم فيديو جديد، يلا سلام.